والله ما كانش قصدي. كام؟ 10 ريال. 10 ليال يا بلاش، 10 ليال بناطيل سويت بانس دي ولا ايه؟ اه بتاعت اللي تحت العبايه صح؟ اكسسوارات بقى وشغل عالي. ايه شكله بيجيب بنطلون مفارش؟ مفارش دي تقريبا اللي بيتكتب عليها المأذون اللي بيحطها في ايد بعض دي، اللي بتوزعها على الناس كلها. طارق احسن الوان بس بكام المصليه؟ بيج ده حلو قوي. بكام المصليه؟ 4 ب 10 ريال. 4 ب 10 يا بلاش والله يا بلاش. 4 حبات ب 10. ادينا من عندك. اه ده ممكن اعطيه. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ايوه بكام ده؟ 10 ريال. ايه بكام ده؟ حبه بريال. حبه يعني ايه حبه؟ حبه الواحده ب 10 ريال. اه الواحده الواحده ب 10 ريال يعني 100 جنيه مصري. اي حاجه هنا ب 10 ريال والله يعني شغل عالي. بس الله اعلم بقى مفضل ولا بلاتين ولا ايه بالظبط. ب 10 ريال برضه. ب 10 ريال. ب 10 ريال. انا مش عارف ايه ده بس هو اه دي طرحه. طرحه ب 10 ريال. جلدي جلدي عشان جلدي. بكام دي؟ بكام 10 ريال دي؟ 10 ب 20. اه ال 10 ال 10 ب 20. حلو. شغل عالي. انا حاسس ان انا قلبنا على سوق الجمعه هنا بس الحاجات هنا جميله والله. هنا سبح وهنا برضه عبايات. عبايات والله كنت عايز اجيب عبايه بس انا خلاص ماشي بقى. طريق طريق طريق